اللي نعمر بها انصاف. دابا تفشل داك وتعطيني للراس. شكون يجي حدايا؟ ايوا عندك الصح. هذيك المرة عطيها لي. ها؟ واش الراس راه فين يبقى كيفركل والسياطه راه فين ايوا داير اش كتسنى؟ هذا معنا، هذا انت مع الناس، هذا لا كترجع. العزاز ديالي. انت الاول اللي عندك. اخويا عزاز. زيدوا بابا بيه كملوا قبل ما يطلع لك. وتتغدى لك شي كملوا. واه؟ شنو قبل ما تروي هنا بنوبه؟ خصنا نخرجوا خرجه اخرى، ما بقناش بغني هنايا، سواء بقى شي حاجة خاصة نجيبها. يبقى عندك فين دير الحمد لله. هذا العزاز كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم على خير وخير ان شاء الله وما خصك حتى خير. ولا الكوري زوين. حنا قاعدين نجمعوا الدب. سي هادي زوين زوين. طيب كيبني هذا. تكوني جاتنا. هو كيبني يقول له. كلكم عندي هذا ولد الصالون نردو عندي. صافي سير. دي صالون ستي. داري هذا كنديرو بيت نردو عندنا الصالون، نديرو لنا كوزينه ولا صالون. ها قد منو بيت ناس. ما كيبني. نخرج من هنا وندخل من هنا وانتم علاش كيدير؟ تولي جارتنا. يدير لك. صافي. خديجة. عجبني. يفرق الكلمة يفرق. هذا هو الصالون عندهم. الصالون ديري فيه بيت النعاس وكوزينه. هذا هو الدار. شنو هو الصدر؟ شنو هو ال séjour؟ ها انت ديري ال séjour وديري الصالون. séjour séjour. طيب الله الا جا من الخدمة وجا مسكين عندنا نيشان يخدم مسكين الله يعاونه. مسكين حوايج جاب حوايج الخدمة بغباب روم. قالها لي، قال لي من الخدمة غنمشي. الدار ما عاونيش يبرد فيه الدم، خلاني دابا يجي نيشان. قالها لي، قال لي من الخدمة راني غنجي عندك. قال لي خلي حتى لحد، قلت له لا راني واقفة نصاوب دابا داك الشيء. وقال لي صافي غدا نجي من الخدمة. الله يعاونه الله يسهل عليه. نشوف طيب شنو كيدير تبارك الله راه ضراب. وانا خوتي راني كنت في شنو سميتو فاس. انا باقا بجلابتي والله القسم راني باقا بجلابتي. ايوا طيب تبارك الله راه قرب يسالي. المهم اخوتي ما غنطلعوش السطح حد هاد العلو هذا وصافي، حيت غنديرو هنا الزرع عزاز الغاليين. وغادي داك البيت ان شاء الله ما بقى له غير انا لله وانا اليه راجعون. صافي سالات مده الصلاحية ديالو. طيبي قالت خديجة غتسكن هنا. خويا انا سكن في الصالون نقلبو عندي هنا. الله يا ربي الله. شوف المدام ديالو كتصوني عليه. انا جاوبت. الو السلام عليكم. طيب قول مشيت لداري اخرى. بخير ياك لاباس؟ قول مشيت لداري الثانية. راني مشيت للدار الثانية ديالي. قول مشيت عند مرة جديدة. الاولى وهي اللي غلط الدار الاولى ديالي. انا عند امي. يلا ما عنديش مكالمة خصني نعيطك. لا خصني نصلي كلشي بخير الحمد لله. شوية قريب نسالي ونعيط. سلم عليها. لا والله الا دخلت لي نادي دابا عادة. ويفي عاد صوت الويفي. يلا بلاتي نعيط. شحال من ناس ياك لاباس؟ دابا خديجة صافي قررتي؟ يلا الله يعطيك الصحة. الله يعطيك الصحة. هادشي جا زين هادشي. شوفي زيدي معنا غير شوية وعاد فرقي. اختي الصالون راح نقلبوا ليه هنايا. ها؟ بغيتي ندير عاود الدار هنايا. تاخدي الصالون هذا بارك كلاني الكويزين. داكشي اللي قلت لها طيب. قالت كدير كوزينه هنا وشوف. قالت لك الصالون غتقلبوا لهنايا وغتكون جارتنا. بحال تبقى تجي وليتو كتفرقوا بيناتكم وكتبنيو شي. حنا ولينا لكم وليتو غا زايدين. طيب شنو غدير؟ بحال ما تبقى تجي الضيف ما تجيش عندنا، تجي عندنا وتجي عند خديجة وعزيز. انا شوف انا غيديو كلشي، انا غير نجي عندكم ضيفوني وصافي. كل ليلة عند واحد. الحق الا كثرتي المجيان كل نهار نتصلفهم. غير شفنا مشنفرين وكنقولوا عرف راه القضية فيها انت. غير سير بحالك. بدل الساعه. اجي عندنا، اجي عندنا. خديجة نص. حيت انا على البيت. نص يسر. اش كدير نص باش تجي طوبيه طوبيه؟ باش تشكل، الا ما تشكلش. انا ما درتي والو. هكاك عاد فهمت. عايز يصير ده. الله يسلمك، انا ولا ما رايش عاونوها باش يجيو مع الطوبيه. قول له قالت لك مرتك دارها. السمك. عطيني بالوجه ماشي هادشي بارك علينا كافينا. وعطيني بالوجه عز، انت عطيتيني بالجنب. شوفي مازال عنده الجهد من الصباح هو ينقل، مازال عنده الجهد. يكفينا ديك البغلة، ما يكفيش عاد. راسك حاجة قليله. اجي حدا المدام، قالت لك سير حدا المدام. المهم ماشي بحال اللي كندفع. خلينا مسدودة. مرتك قالت لك تفرق. الو. صافي قررتوا. والله جا برك قعدنا معكم العاش قدينا. الله يجعل، الله يهنيكم، تهلاو براسكم. هذه كيدير تسوي المستقبل. انا نمشي مع راجلي وخلي امك بوحدها. طيب. تجلس معايا، مرحبا بك. صافي نبقاو نجيو عندها ضايفين. بلاصة. انا نديها عندي صافي. صافي. ايوا. شكون طلقها لكم؟ جلست معكم بزاف، الله يجزاكم. راه بقى نستعي واخا. شكون خلاها لكم؟ المهم تجلس معايا. معايا جلسنا. شكون خلاها لكم؟ معايا. واخا تحلم بها. واخا طريقه. والله ما تشوفها، والله ما نخليها، امي ما نتفرقش عليها من راه. العود مع البابا وبلا عود. انا بعدا كنهضر على راسي، ما نتفرقش عليها. هذيك انت. نتوما ما سوقيش فيكم. حنا نتفرقوا عليها. ها. هادشي اللي ندير. لا، انا مع بوك. نجرو، حنا نجروه، هو يجر، الاخر يجر، اللي داها شي يربح. انا متاكدة غتبعني حيت انا اصلا كتبغيني اكثر منكم. يلا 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 تفقصوا. انت اللي والدك. يلا تفقصوا. طيب. يلا. وهذه الحقره هذه. يلا. ولا حيت علاش؟ كتقول لك. حيت هي التالية زيادة عزيزه عليها. الله يبارك، الله يبارك، ماشي مشكل، عند اختي، عند خويا. اي دابا انت ولادك عندك فيهم الفرق؟ لا. ايوا كنتخسر. زعما حنا عارفين الولاد، الحمد لله فيهم شاطرة، عايشه مع وليداتها بخير. الحمد لله. خديجة زيدي معنا هاد الشهر، الله يعطيك الصحة. الصويلين. كتاكل حنا الجمعة. الصويلين غنسدو ملي غنرد الباب لهنا. شوف راه قال لك الخير مرة والشر مرة، خليني نهضر مع المراة. خديجة زيدي معنا هاد الشهر. صافي. هاد الشهر يعطيك الصحة. هذاك هو الصويلين ديال الضياف. صافي. دابا غدي باني فينا غير بيجي ما تسرحي. الصويلين ديال الضياف هو هذاك. معاكم معاكم. بركة من كويت نعاس. بارك. كويت نعاس كويت. بارك. الكسيوت ما تدخلش هنا. ما تزيدش علي صافي. كويت نعاس السعود كويت. السعود. تبارك الله. السعود مخير. قول اخوتي المتابعين، تبارك الله، ان شاء الله كنتمنى لكم على خير وبخير انتم وليداتكم وعز عليكم، وشكرا لكم الله بزاف. يرحم والدينا، هادشي راه شادونا forfait. الله يا خوتي. ولا ما خلصتنيش. طيب مسكين، الله يرجع، ربي يعطيه صحيحته ويعطيه صحيحه جديدة. امين. راه من تماره مسكين جاب تماره، ربي عوينو. ودابا قولوا لي اخوتي القرار ديالكم باش ان شاء الله راني عندي دويره هنايا وعندي الصالون كامل، وبارك عليا كافيا. الله يسهل عليك. ما بغيتش نشطو، نشطو الكسيه. هاي ما بقاش نوضوا حنا نلقاوك شطبتي وفقتي وحنا الاخبار. بنتي من هنا. حيت قالت كتسكن حداها. صافي. كسيبه. صافي خديجة. ايوا انتم ما شاء الله هذا ان شاء الله. تعولي، صافي راه غتسنى التعاليق ديالكم باش تقراهم. الطاوه ديال طاوة تبارك الله، تبغى تاكلهم، انا ما كناكلهاش. حق سميرة ما تاكلهاش، خديجة كتاكلش فيها بزاف ياك؟ قطع عليا، انا حيت عطاها قطع عليا طب اخوتي انا ما انا مدخله له حيت طيب قالت بلاتي شوية على ما يحطو. اسامة جاه الجوع، ما بقاش كيقفل، هز يديه غدير. عنده شغل غيمشي. انا خارجه. ايوا اللي خوت قديه واقع. انا عندنا العيد كبير حنا. طيب شنو عند شخص قالت لي صافي. هادشي كليتي البارح بها تخافتي ما قاديش تتعشاي طيب انت مول الخير، جبت القطبان. شهادتكم كتقدموا. وقسما بالله لا اتصنت. ما كتجيبونا غير نهار بصاره. هذه بصاره وهذه جاي الضربينه تمام. وهذه القطبه ماشي الدواره. تعشينا بيهم. كون جيتي بالليل كون لقيتيهم. غدا ولي ندير لك. واه تما قلت لك تولي نديرهم لك. انت عارفني انا هي مولات كرشي. قلت لك كبيرة الحمد لله. وتعشينا وصحك قد تعشى جوج قطبان كندفعهم لها وقلت لها شتي البصاره شريتها لهم نهار الحد انتم ديروها لي. درتها. وقالوا لي درنا البارح حنا. درنا الدجاج. خلينا نتفرج. يا ربي تسمح لي شحال ما بقيتش كنحمل الدجاج. قلت لهم الا ما كاينش بصاره ما كاين والو. واسمع شنو قلت لها؟ قالت لي ما نتعشاش ما قداش. قلت لها يا اما تعشاي حاشا المتتبعين يا اما غنمشي ندير صبعاني في فمي. قلت لها اسمعني. قلت لها حاشاكم اخوتي. قلت لها يا اما تعشاي يا اما غنمشي ندير صباعي وهذا الشيء اللي كليتو غنحطه. كليت. كليتو. ما يطيحناش فوق الموت. ديال الله يصلح. عندها القرجومه بحال ديال الفلوس. تلقى شي نروح من ندوز. يلا بسم الله. جلس انت جيبي خرجي ليا وليك الكراسة. زعما الصراحة البصاره خويا اللي ما يبغيها. جيبي هذا مهرس عزه جلستي عليه غيطردك. جيبي ليك وراجلك. انا نجلس على هذا. انا نجلس على هذا. قدك. كنفضل البصاره. قدك طفزه. شي تحكي. حي باصلك ابو طيزه. بلا شي عزل. عايز راه كيشوف دواره مقنف نيفو. واش بصراحة حنا ديك طبع سنوات هذا الدور هذا. غادي يدير راجل بصاره. مسيره طيح بصاره في الارض. لا لا واخا. خديجة ماشي خلينا نجمعوا الطبلة ونحطوك وحديتك. صافي سير. ما يبغيش الريحة. انا غنعيش شنو انتم شنو الغبرة. وسير دابا تجلس تروح شوية على ما نتغداو. قال لك عطية الدوار سميتها البصاره وحديتو. بيننا وبين الدواره. والله الا جبتها البارح شريتها تشهيتها خيجتها. بيننا وبينها. الغلمي. هاد الغلمي. يا سميرة حقك في الجنة. شحال كيلو؟ كتباع بالحبه ماشي بالكيلو. شريت دواره كاملة. شريت دواره كاملة. شريت دواره كاملة وقلت له زيدني ريه اخرى. كان خديت دواره خديت. ها؟ وقيله 40 درهم ولا 45 درهم باش كنت خديتها. سوده. ولا طاحت عليا الدواره كلها ب 80 درهم. لا من واد فاس. ما كانتش الدواره ب 20000. اتسنات. شنو كتاكل بطاطا بالكمون والملحه؟ قالوا غير بطاطا. بقات مسكينه كتاكل. قلت لك تبقاي ديما هكا. لا لا قال لك زعما غير الايامات الاولى شي شهر ولا 3 شهور. تقتليش انت راسك. تروح لنا المجبنه. سمعني. من واد فاس ماشي من بسوده. هي الشرعه ديال البقرة كطير في السما ولا كطير في الحيط. لا والو اخاي سمعك من هو دخل عطا امي دخل مثلا غير طلقها ولا عطاها تاكل. ولات مولفه. عادي نشرح لهم واحد الحاجة. امي دخل مثلا غير عطاها تاكل ولا غادي يحلها من الرباط. لا معايره بحال كتعاير ماشي مرا. يا بنت الدايرة يا بنت الباله يا بنت ساركه. ما راه حاشاكم راه ما ولا شربتي عينيا. هذيك النهار كيقول الله لا كليتي. كتغني معاه كتخلي امك مطوفه باش عارفين نحطك السطل. علاش قال لك كتبز؟ ولا امك واحد الكلمة انا عاوتاني امي وما عاوتاني كيديو الذنوب ما يكشحش. علاش؟ انا كنعطيها تشرب هما كيشربوا العجوج كيخليوها. والله الا كتخليوها اختي. ويلي كتجي تشربها كتشربوها. واه غا كتشرب والله الا كيعطيوها. غير هي ما كتعرفش الشبعه وكتبقى تشرب. الدري الصغير كنشرب العجول. والله الا امي خلي امي كيقولوا امي كنسمعونا من هنا. شوفي امك والله لا شربت. تغني معايا. ما يرضاش. كتبزي بالشراب. ما يرضاش. يا ولي شنو غتقول؟ راه كتضحكنا. هنا كديري راسك. وتكشف مع الفلاحة ومع الكسيبه ومع العالم. ايوا ما رضاش. امي ربي يا هو يضحكني كتقول له. جيت لها تشرب النهار الاول ما بغاش، الثاني ما بغاش، يوم 3 ايام ما بغاش، ما تما 17 كيطلقها كتهرب له كاع. انا قلت كنسمعوا من داخل كيتعاير مع الحماره بحال كيتعاير مع شي وحده. قسما بالله. والله امك لا شربتي. انا هو الكسيبه عنده هي العمر. يزهر هو الكسيبه. حنا واخا الكسيبه ماشي بحال هو كذا كيبغي الكسيبه بزاف عزيزه عليه. ولكن اللي ما كتبغيش تشرب له هذاك كتفقص. وعاوتاني الكسيبه هي شغلو كيقابلها غاية. عنده الكانا ليها. شوفي مع الدايرها راه خصو يقد بها، عنده الكانا ليها. كاينه ولا ما كاينش يا سميرة؟ مع الدايرها يتحمل مسؤوليتها، يعني هو اللي بغاها، ما بززها عليه حتى واحد. اللي غيجحني اللي قالت له بيحه انا لا واش هزها على ظهرك. نجيبو عليه الطوبيه. عاونوا شي الطوبيه، جيبوا لنا الطوبيه. اخويا ما نقدرش نهز راه ندخل. مشى نجيب الطوبيه بخيب البرويق. عاونوا شوية. انا ما كنتش ندخل، انا عارفيني. ها انتم الماء. تيجيب البرويطه باش غنجيبو. ايوا السالونه بثمن وثمن تعطيني نضرب. ها هي الطوبيه ديرها. تخلطي تجيبي معنا ما تخلطيه. طيب خلصك الله. نعطيك الطوبيه هذه ديرها. خلصك الله. يا جور. شكون لقيت المعلم؟ والله القسم كنت نصاوبها ما لقيتش. الله شاهد. مغطيه. والله قلتها لولد بوشطابه داك مصطفى. خويا، الله اسمع يرحمك الوالدين. داك مصطفى ولد بوشطابه قلتها له، قال لي عطيني غير شي سيمانه راه عندي خدمة مزيره. قلت غنقولها لطيب حيت انا عارفه عندك الخدمة. ان شاء الله نقولها طيب. قلت غنشوف على الله. من قلتي لي لحد قلت لك بزاف. خويا كيدور معنا في الدار، ولد الدار ماشي هي واحد براني. اي بصح خويا والله ما تستاهلوا. دابا كتعايرنا بلا ناس. انتم ما متتبعيش بعني معيار غالا غالا عيطت له مرة واحدة اخرى راه ما فيهاش النفس. هادي تهضرتي ليه. شي كاع لا ما رضيتش غنعيطها نعطي غير امي. طيب الا ما رضيتش نعطي غير امي تعيط لك. لا ديري انت قولي نصبر. غادي تزيد لك، غادي تزيد لك، سمعتني؟ غتزيد لك امها. ها انتم شفتوا كيتبنى رجع مزيون. اسامة خديجة وعز قالت لك يقلبوا هنا غيسكنوا. اجي نقلبوا انا وياك ونسكنوا. اجي نقلبوا انا وياك ونخليهم هنا. المهم غنقطعوها. قال لك واش قالت لنا خديجة بقى نشطب ما تفيقوش بيا نكون انا ساكنة دار بوحديتي. شوف اجي نقول لك نفرقوا حنا لهنا ان شاء الله صافي. ولا شكون بنت العربي شكون عمر الدار اللي في المدينة؟ خديجة السكرين ديالي في الدار. ما ديرناش شي صراجم نبقى نطلع عليها من تحلم. هو ما عليش بزاف غادي تسرجم ياك هكا بركة اسامة بلا ما يزيد. والله يعطيك صحة جديدة ودا السي طيب. الله يسهل عليك. مرحبا بك. ما نساوش السي عزيز مسكين راه كيضرب تماره. السي عزيز مسكين عاود ضرب تماره. دابا حنا كنفقسو بحال كنهضروا. بصح؟ وشنو كتخدم دابا في خدمتك؟ شنو هو ال coffrage؟ كتطرقوا باش دير البطالات. دابا ما سهل الطوبيه ولا ال coffrage؟ احسن خدمة هي ال coffrage. صح. واعرة هي الخدمة صعيبة ولكن سهلة. بالنسبة السيمه هادشي كدير سهلة الصناعية، اما الدراب مزيان ما تعرفش شنو يديرها. عرفتي خدمة ديال ال coffrage راه واعرة في الخدمة. طيب راه صنايعي. الا ما كنتيش طريقي راه ما تجيبش راه تستخدم. شفتك في واحد الفيديو في تيك توك طالع منك للسما وكتدق الخشب. الناس كدق الخشب. قال لك ساف قال كنعطيها الناس التيك توك قال كنوض نمشي للتيك توك انا. ايوا خذ راحتك. الناس انت كيجي من العامل. انت حر في راسك. قول طيب. شفتك كدق المسامر في تيك توك. ايوا في تيك توك. منك للسطح. شنو ندير بشي واحد في اليوتيوب؟ ويلي شحال صعيبة يا خويا في السطح معلي وكدق المسامر. 12 متر دابا. وي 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 والله الا 12 متر اختي تنجبد فاش خدام ديال دابا داك الصف تاعي ياك. واش غدير لنا سرجم ولا؟ غنسدوها. هذا غيدير لنا سرجم. غادي بثلاثة الصفار داك الشيء اش كيبان لك. هذاك الحيط غادي نحيدو له الغيس من الجدر الجدر. المهم المتابعين ها انتم باش نشرح لكم هاد الصويرات هادو درناهم حيت غندخلو الزرع هنايا. خنا شي الزرع غندخلوهم ان شاء الله لهاد البلاصة هادي باش البيت غيريب، يعني داكشي اللي في البيت غنجيبوه لهنا والبيت ان شاء الله صافي. حيد الباب ساعته سالات. ها انتم اخوتي هذاك البيت تما ياك كون نشوف واحد الفرقة عنده لتحت يدخل فيها بنادم واحد الشقة والله الا غدير غاديان ياك راه جاي قدام الدار موسخ ومقشبر ان شاء الله كيبين الدار ماسخ صافي. هاد البيت غيطيح صافي توطى الدنيا ان شاء الله يا ربي. اجي انت ما كتبغيش تصوير. ايوا اسكت. هذا فين غنديرو السطح؟ اجي نقول لك ملي كتكون بلا اجي ملي ما كيكونش عندك الفيديو شنو كتقول؟ ملي ما كيكونش عندك الفيديو شنو كتقول؟ فين هي؟ صافي هذا غير نمشي نديرو فيك البلاصة نغسل الماء. قول لي دابا حنا باش كناكلو طرف الخبز. دير هاد البغلي. هضر معايا ابو فلجه. نفلج. واش كناكلوا طرف الخبز؟ فلج هذا نفلج. جات معاك الفلجه. قلت لكم واش كناكلوا طرف الخبز؟ بعد التصوير. كاينش صغير ومحترم الحمد لله. الحمد لله. هاد بوق الشابة راه راجل ولا زاد الرجال. شوفي الكرش، شوفي الكرش كيطنبت بالدواره. بزاف. تعايرنا دابا الدوار وكلتنا الدواره ولا تعايرنا. شوف جلس بات معانا، نمشي دابا نجيب لك، وكاين غير القطبان تبقى تاكل. الله يخلف عليك صافي. والله الا مرحبا بك. انا الهدف ديالي هو نجي نلقى خوتي مزيانين. الله يبارك فيك. ما الماكلة راه عيينا ناكل، شحال كلينا. بصح شفنا الوالدة شفناكم. دابا درنا القطيطات اخوتي باش ما تبقاش شهود الحملة من تم. اسمح لي وعذبتك من الخدمة جيت انت. ما بعيدة بنت العربي ما تخافيش. اللهم انت امري وانا ننفذ. ربي يخلفها لك بالمناير. امين امين اللهم امين. السمرة اللي كدير معانا ربي يجازيك. ها انتم ساهله. ويعاونك ربي. صافي تسالى. صيد. الله صوب داكشي مليح باش ما يكونش يدخل لك الماء. مشي نشوف فين. من مور الميت، من مور هاد الحي. والله الا طيب عنده ما يقول صراحة. الله دار اخوتي من هنايا شنو دار باش واخا طيح، باش ماشي غطيح حاشاكم في وقت الشتاء كتبقى الكسيبه الفزاك ديالها وداك الشيء كيبقى يهود من تما كيتستا. في وقت البرد، في وقت الربيع ماشي هي دابا الصيف كتشربوا الارض كتكون هنا السواقي. ايوا دابا دار من تما باش ما تقيس حتى حاجة. البيرات كيشوفوا فيني. وها العجيل الصغيور اللي زاد عقلتوا عليه، ها هو المخيخيشه الصغيرة، ها هما البقيرات مواتهم، ها هو خوه فين راه هذاك خالو ماشي خوه.